الناس، وحبيت ان الفن هذه رسالة الفن. شوف شلون وصل فنه بطريقة مختلفه، وهو فنان يعني ناجح. محترم.